السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله. نبدا بالفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكل المتتبعات اللي راهم معايا واللي دخلوا معايا جداد، نقول لهم مرحبا بكم. فيديو اليوم ان شاء الله جبت لكم فيه روينه تاع القمح، طمينه القمح. طمينه القمح حنايا هذه نديروها بالتمر. القمح يحيروه ويطحنوه، كاين اللي يديروا معاه الخروب، كاين اللي يديروا معاه الحمص، كاين اللي يديروا معاه التمر مجفف وطحنينه. هو هنايا كما تشوفوا هذا التمر تاع حميره، نقيته درته في المحامي شوية طلق، هي نقيته قلعت له هذاك العلف ودرته هنا يفور. هنا نخليه يفور حتى يطرى مليح. شوفوا هنا نوريكم فيه صايب بدا يطرى، زدته شوية هنايا من بعدها عاد طحنته، خلوه حتى يطرى مليح. شوفوا هنا صايرة طري، هنا غير بالمغرفه اللي نتوشي فيه شوفوا راهي كاع يرتفس. هنايا نزيد له شوية، هنا درت انا غير quantité قليله، نتوما على حسب ما قدش ما بغا. انا هذه دارت لي طبسي نيشان، هذاك التمر اللي كان يفور ما درتهاش كاع، ديت منه غير شوية. درت عليه هنايا شوية محامي، ما تكثروش باش ما تجيكمش الروينه صامته تجي فيها بنت الماء، غير شوية قد ما نميكسي هذاك التمر، نميكسي هذاك التمر مليح مليح حتى ينطحن لي كاع غاية. هاكا اللي نميكسي فيه. شوفوا الماء قداش درت غير قد ما يتميكسا لي هذاك التمر، شوفوا ما كثرتش الماء. وديروا الماء حامية هاكا، شوفوا هنا يتميكسا لي، ها شوف كش ولا. هنايا ندير له، نديروا واحد المغرف صغيرة تاع قرفه، انا درت هاد شوية عاود زدت شوية، هذيك هي واحد المغرف صغيرة تاع قرفه. هنايا كاين اللي يزيد شوية عسل، انا ما نزيدش، نديرها حتى في التالي فوق الروينه من الفوقه. هنايا مغرف كبيرة تاني تاع الدهان معمره، ايوا نحطها فوق النار. كي تبدا هكا شوية تكتك ويذوب هذاك الدهان مليح، نقلعهم فوق النار. شوفوا هنا ندوب في هذاك الدهان مع التمر وهذاك المغرف الصغيرة تاع القرفه. صاي هنا الدهان بدا يذوب لي. ندوب مليح هذاك الدهان. هكا هذه الطمينه تاع القمح تجي بنينه وصحية ثاني. كما قلت لكم كاين اللي كي يطحنوا القمح يحيروه عاد يطحنوه، كاين اللي يطحن معاه الحمص، وكاين اللي يطحن معاه الخروب، وكاين اللي يطحن معاه التمر. وانا ما طحنتهاش، انا نشريها واجدة دوكا تنباع عند هذاك اللي يبيع العشوب، العشاب حنا نقولوا له، اللي يبيع les épices وهذوك العشوب، هي هو تنباع عندهم. ها هي هذه هي النوع اللي تبغوه، كيما هذه اللي نخرب فيها، هذه الاولى، هذه الروينه تاع القمح طاحنين معاها التمر يابس، وهذه عادي ما فيها والو. وكاين اللي معاها الحمص، وكاين اللي معاها الخروب، كاين شحال من كاع كيما تبغيو. تمشيو عند العشاب اللي بغيتيوه يعطيوها لكم. هنايا عندي زوج انواع، انا خلطت ديت زوج هاك وزوج هاك، زوج مغارف هاك وزوج مغارف هاك. انا قلت لكم درت غير quantité قليله قد الطبسي، وانتم قداش قد ما تبغيو ديروا. اي هنايا داك التمر اللي طحنته مع داك شوية تاع الماء وزدت عليه الدهان والقرفه، زدت طيبته شوية، زدت عليه قلت لكم هنا زوج جاوني نيشان، زوج مغارف زوج مغارف. ايوا نخلطها مع هذاك التمر. قلت لكم هنا تبغوا تزيدوا هنايا مغرف تاع العسل زيدوا، انا ما زدتش خاش التمر كيما على بالكم حلو، ندير غير هكا من الفوق كي نحط فوق الطبسي نقطر شوية عسل وصاي. انا خليوها شوية جارية خاطش القمح يعاود يشرب من بعديها، كانت تنشفوها بزاف تعاود من بعديها تحطوها في الطبسي تولي لكم ناشفة بزاف. هنا هكا تبغوا ديروا كيما نقولوا رطل تاع حميره، رطل تاع تمر، ديروا فيه قولوا لي فرطل تاع التمر، ديروا قوطي صغير تاع الدهان، ونص رطل ديروا نص داك القوطي تاع الدهان 125 normalement كيما هاك 125. المهم في نص رطل ديروا نص قوطي تاع دهان داك الصغير، وفي الرطل ديروا قوطي تاع دهان هذاك الصغير. انا هنا درت غير quantité صغيرة قدامكم، درت بها غير مغرف تاع دهان. هنايا شوفوا نليسي فيها في الطبسي كما تشوفوا هنا، شوفوا راه عدا كلي مطلوقه ما نشفتهاش مليح، وقلت لكم بعديها تشرب القمح يشرب. هنا نقطر عليها العسل. حنا هكا نديرو لها، ما نديرولهاش العسل الداخل في الاخر، ثم بعديها نحطو لها من الفوق، نقطروا عليها العسل من الفوق. وعلى حساب الحلاوة، تبغوها حلوة كاع ما تبغوش الحلاوة بزاف كاع ما ديروش هاد العسل، غير بالتمر وتجي مليح. هاكا هنايا صاي كما درت داك العسل، ودرت له هنايا كان عندي شوية كاوكاو محمص ومطحون، نتوما ديروا التزيين كما قلت لكم كما تبغيو باش ما عندكم زينوا. انا الصوالح اللي كانوا عندي راني نزين بيهم وصاي. عندكم ولدي هنايا جاب لي التفاحة قال لي زوقي بيها. كان ياكل فيها هي، قال لي هاكي حطيها من الفوق زوقي بيها. هي درت هذاك الكاوكاو هنايا صاير داير. هكا هنايا جيت نطبخ هادي تاع النجمة بالقرفه، ايا ما جاتش باينة، شوف طبعت وما جاتش باينة، عاود ليسيتها ايا وزينتها كيما هكا، درت لها هكا الكاوكاو مربعات. وفي هذوك الكريات درت الحلوة هذيك اللي نديروها فوق الطمينه تاع حبه حلاوة، هادي زعما هادي فيها بنت حبه حلاوة. والتزيين قلت لكم كيما تبغيو زينوا. هكا درت انا هذيك الحلوة تاع حبه حلاوة. وهذه هي الطمينه تاع الروينه تاع القمح، الطمينه كاين اللي يقولها طمينه، المهم حنا هذه نقولها الروينه تاع القمح. شوفوا كي تجي طرية، تجي بنينه، تجي معسله بهذاك التمر، تجي روعه علامة. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وهذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، طمينه القمح، روينه القمح. ان شاء الله تعجبكم وتسيوها، وما تنسونيش ب les j'aime وال partage وتعليقكم شابه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تبقاو على خير.